السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو عن لعبة Counter Strike CS:GO. طبعا هذا تحدي من واحد من المشتركين، قال لي انه لازم تقتل خمسة اعداء باستعمال فقط ثلاث محاولات، يعني ثلاث موتات. فاذا مت ثلاث موتات من دون ما اقتل خمسة فقط باستعمال السكينة راح اسوي العقاب. ف okay، هسه انا حبدي من هسه. لقينا واحد، كتله، yes، قتلت الاول اخيرا. هذا اول واحد نكتله. okay، خلينا نصعد. لا، ما قدرت اصعد. المهم انا ما اريد اصعد. لا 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 لا، لا. واحد قدامي، واحد قدامي، واحد قدامي، ما اريد اموت اني. وينه ذاك؟ لا لا، اثنين اثنين، اكبس عليهم صديقي. والله بطل بابا، قتلهم، والله قتله، والله صديقي بطل. لا لا لا، خرب خرب، قتلته. صاروا اثنين، باقي ثلاثة لازم اقتل. فان شاء الله عاد اقتلهم من دون ما اموت ولا موته، حتى اشوفه اللي تحداني، حتى اشوفه انا شقد بطل وما اموت ولا اموت. ذاك واحد لازم نابر تقنصه بالقن. هلا حبيبي، حرجع حرجع، والله حرجع. قتلت بابا. مكيس لي وقاعد يرمي، فرحان عباله حيقتلني. بابا اني فان دام، بس حكيت، بس حسدت روحي قبل. يلا عادي، خلينا نرجع للقناص، هيك احبه. يلا رجعني. لا وسخ، ما رجعني. غلس، حتى هنا طبيتي، حتى هنا ولي. لا لا لا، هذا واحد، هذا واحد، هاي ما يصير ضيع هاي الفرصة. yes، باقي واحد بس اقتل، لا اثنين، العفو، اثنين لازم اقتل بمحاولتين يعني، فشغلة بسيطة. هذا لو هذا الرابع، باقي اخر واحد، اخر واحد، اخر واحد. هذا موت بويا. اخيرا خلصت التحدي، وها هي بعد ما يحتاج اقتل بسكينة. خلينا نطلع ال shotgun نتفيك بيها. شوف هي تخبل. فطبعا هذا التحدي ما سويت العقاب لان فزت وبس محاولة واحدة خسرت. فطبعا اذا عجبكم المقطع، like فيه واشتراك بالقناة، ومع السلامة.